Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نتمنى انكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. Alors aujourd'hui, on va traiter l'exercice numéro 2 de notre série ديال les ondes mécaniques progressives. Alors حنا بدينا الدرس ديال les ondes mécaniques progressives. شرحنا الدرس اللي هو بشكل جيد. اذا لو لين ديالو غتلقاوه في لا ديسكريبسيون لتحت. ودرنا كذلك l'exercice 1 في notre série اللي هو على الشكل الآتي. هو l'exercice 1. إذا كذلك قمنا بلا كوريكسيون ديالو في لا فيديو اللي قبل من هذه وكذلك حتى هو راه غادي تلقاوه في لا ديسكريبسيون لتحت. الوغ هذا هو ليكزارسيس 1 واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزارسيس 2 وهكا حنا غاديين وغنشوفوا ان شاء الله ليكزارسيس 3 اللي هو واجد. داكوغ. الوغ كاين بزاف ديال لي زيكزارسيس، كاين بزاف ديال الامثله اللي خاصكم تخدموهم كاملين باش اننا نستعدوا للامتحانات ديال القسم وكذلك الامتحان الوطني ان شاء الله. اذا طريقه او استراتيجيه ديال العمل هو اننا كنديروا الدرس وكنتبعوه مجموعه من التمارين على اساس ان الفيزياء والكيمياء او المواد العلميه كيحتاجوا تمارين بزاف. باش ما درتي بزاف ديال التمارين باش ما كتكون حتى انت كتستعد بشكل اللي هو جيد. اذا على بركه الله نبداو التمرين ديالنا. اذا اكزرسيس 2. alors on a ici les ondes sonores الموجات الصوتيه. alors pour mesurer la propagation des ondes sonores يعني باش نقيسوا انتشار la propagation انتشار الموجات الصوتيه dans l'air في الهواء. on réalise le montage expérimental représenté ci-dessous. يعني كنقوم بإنجاز هذه التجربة هذه. La distance entre les microphones ou bien les deux microphones R1 et R2, c'est-à-dire هاد les deux microphones, la distance entre elles c'est 1,70 mètres. La courbe ci-dessous représente la variation de la tension au bord de chaque microphone. Alors فاش كتجينا هاد لوند سونور كتوصل للميكروفون R1 كنجيو بأن في هاد الجهاز هذا كيكون واحد التموجات. داكوغ. واحد لا فارياسيون دو لا تونسيون. c'est-à-dire quoi؟ هذا الشيء هذا كيعطيني اشاره بان الموجه الصوتيه وصلت للميكروفون R1. من بعد الموجه الصوتيه كتتم المسار ديالها وكتكمل في الحركه ديالها كتوصل للميكروفون R2 وكتعطيني هنا اشاره او une variation de tension اللي كتسينيفي que l'onde وصلت ou bien l'onde sonore الموجة الصوتية وصلت لهاد الميكروفون R2. Alors les données de l'exercice. la sensibilité horizontale يعني الحساسية الأفقية 1 مليسكوند par division. c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire أن كل هاد لا ديفيزيون هادي هاد المدة هادي كتساوي 1 مليسكوند. صافي. La température d'air يعني درجة الحرارة ديال الهواء هي 25 degrés Celsius. La célérité de la propagation du son dans l'eau c'est 1050 mètres secondes moins 1. Alors هاد les données هادو غادي يحتاجوهم في l'exercice. Alors la première question c'est que est-ce que le son est une onde longitudinale ou bien transversale؟ يعني هل الصوت موجة طولية أو مستعرضة؟ alors حنا كنعرفوا بأن الموجات الصوتية كيفاش دايرين؟ الموجات الصوتيه ناتجين عن الانضغاط والتمدد ديال طبقات الهواء. c'est-à-dire la compression et la dilatation ديال لي كوش دو لير. الو مثلا هذا ميكروفون ولا شي حاجه شي باف مثلا كيعطيني موجات صوتيه. اذا الا اعتبرنا هذا هو لير. الو شنو كيوقع لذاك لير او لا لي كوش ديال لير؟ كيكون عندنا هنايا انضغاط. هنايا كيكون بحال الهواء بحال هكا في المرحله الاولى. في المرحله الثانيه مثلا هذا هو هذاك الميكروفون ديالنا. هنا عاوتاني كيرجع كيتمدد وهنا كيوقع انضغاط. هنا عاوتاني كيكون في الحاله العاديه. في المرحله الثالثه الوغ هذا هو الميكروفون تعديت عليه مسكين. اذا هنا كيكون عادي. هنا عاوتاني كيرجع تمدد وهنا كيكون انضغاط. الوغ شنو سميت هادشي؟ لا كومبريسيون يعني كومبريسيون. هنايا شنو قلنا؟ هنايا شنو وقعت لا ديلاتاسيون. la compression et la dilatation ديال لي كوش دو لير. اذا هذا هكا كينتشر الصوت حتى كيوصل لبلاصه فين صيفطنا داك الصوت هذاك. يعني كينتشر في جميع الاتجاهات. يعني كينتشر في تو لي ديريكسيون كي لوي ا اوفيرت. داكور. يعني جميع الاتجاهات المتاحه لهذا الصوت هذا. الو
بما ان هذا الصوت هذا كيبان لي بانه ناتج عن انضغاط وتمدد طبقات الهواء، على هذا الاساس كنقولوا بان هذه الموجه هذه هي موجه طوليه est une onde longitudinale. Alors le son ou bien les ondes sonores sont des ondes longitudinales. Alors la première question غادي نجاوبوا عليها. اذا الموجات الصوتيه هي موجه طوليه، يعني سواء الصوتيه او الفوق الصوتيه فهما دائما كيكونوا موجات طوليه، يعني des ondes longitudinales. Alors les ondes sonores sont des ondes longitudinales. صافي إلا كاع قالنا justifier votre réponse كنقولوا بأن la direction ديال la perturbation، يعني la direction de la perturbation، يعني اتجاه التشويه كيفاش داير et parallèle à la direction de quoi? De la propagation de l'onde. D'accord? يعني la direction ديال la perturbation parallèle à la direction ديال la propagation de l'onde، يعني اتجاه التشويه موازي لاتجاه الانتشار، انتشار الموجة ديالنا اللي هي الموجة الصوتية. والآن مع la question numéro 2. Alors نقراو la question. Détermine la valeur du retard temporel entre les microphones R1 et R2. Le retard temporel كنديزينيوه ولا كنرمزوا ليه le symbole ou bien la lettre τ. D'accord? Alors خصنا هاد الطو شحال كيساوي؟ هذا سي لو روتارد temporel، التأخر الزمني entre quoi et quoi؟ entre les microphones R1 et le microphone R2. Alors فاش كتجي ديك الاوند سونور الميكروفون R1 كتقطع هاد المسافه هادي باش توصل للميكروفون R2، يعني المده اللي استغرقتها لوند سونور ديالنا من الميكروفون R1 للميكروفون R2 هو اللي كيتسمى التاخر الزمني. حيت حنا فاش قلنا التاخر الزمني ولا لو روتار تمبوريل entre deux points M1 et M2، فاش كيقول لي مثلا حسب لي لو روتار تمبوريل دو مثلا M1 par rapport à M2 ou bien entre les deux points. D'accord? فاش كيقول لي يحسب لي التاخر الزمني ما بين النقطتين، اشنو كيعني هذا الشيء هذا؟ كيعني الموجه فاش كتوصل ل M1 شحال خاص هذا الوقت باش توصل ل M2. هذا هو التاخر الزمني، يعني شحال الوقت غتستغرق الموجه من M1 ل M2. لا ميم شوز ici قال لي يحسب لي لو روتار تمبوريل اونتر لي ميكروفون R1 اي R2، يعني باش توصل الموجه ل R1 شحال خاص هذا الوقت باش توصل R2. الوغ عندنا حنايا واحد التمثيل هنايا او لا فارياسيون ديال لا طونسيون او بورن ديال شاك ميكروفون. الوغ كنجيو هنايا كنجيو لهاد النقطه هادي ردوا معايا البال الله يرضي عليكم مزيان هنايا حيت حاجه مهمه غادي نشرحها لكم. ناخذ شي ستيلو اخر، هاد ستيلو حمر نيت. هاد النقطة هادي هي اشنو؟ هي فاش وصلت الموجة للميكروفون R1، اللحظة فاش وصلت الموجة للميكروفون R1. هاد النقطة هادي اشنا هي اللحظة فاش وصلت الموجة للميكروفون R2، يعني خاصنا نشوفوا شحال بيناتهم باش نعرفوا المدة اللي استغرقتها الموجة باش تمشي من R1 ل R2. حيت هادي هي فاش وصلت ل R1، هنايا هي فاش وصلت ل R2. نشوفوا شحال بيناتهم. الا كيف ما كتشوفوا هنايا هو هذا كنحسبوا به الزمن، هذا اللي افقي ديال الزمن، هذا اللي عمودي ديال التوتر او بيان ديال لا طونسيون. حنا بينا الزمن اللي بينا دابا. اذا غنشوفوا هنايا شحال مربع كاين واحد مربع، جوج، 3، 4، 5 المربعات، 5 ديال لي ديفيزيون، 5 ديال لي ديفيزيون. لي ديفيزيون هما التربيعات. الوغ قالوا لنا بان هنا كل ديفيزيون كتساوي 1 ملي سكوند، يعني 1 ملي سكوند 1 ملي سكوند 1 ملي سكوند 1 ملي سكوند 1 ملي سكوند. اذا شنو غادي ندير؟ غندير 5 فوا 1 صافي، 5 ديفيزيون فوا 1 ملي سكوند على
ديفيزيون باش تعطيني اشنو، باش تعطيني المده الزمنيه ما بين هاد لو بوين هادي وهاد لو بوين هذا. اذا كتساوي 1 فوا 5 هي 5، والوحده اشنا هي ديال الزمن هي ميلي سكوند. اذا باش نحسب انا قلنا نعاود نشرح لكم ما فيها باس، حتى واذا كانوا شي اسئله اللي نتوما ما فهمتوهمش طبعا خليهم لي في لي كومونتير وانا غادي نجاوبكم فيديو اخر ان شاء الله. فهادشي كامل غير باش نتعاونوا مع بعضياتنا ونجيبوا نقاط اللي هما مزيانين ان شاء الله. الوغ شنو قلنا بان هاد اللحظه هذه فاش كيكون عندك بهذا الشكل هذا وكيكون عندك جوج ديال تمثيلين داكور، كنجي لهاد النقطه هذه كتسمى اللحظه فاش وصلت الموجه للميكروفون ار جوج ار واحد باردون. هاد اللحظه هذه كتسمى اللحظه فاش وصلت الموجه ديالنا الصوتيه للميكروفون ار جوج. المده الزمنيه فيما بيناتهم هي اللي كتسمى المده اللي استغرقتها الموجه باش تمشي من ار واحد لار جوج، وهي اللي سميناها اشنو، هي اللي سميناها حنايا التاخر الزمني او بيان لو روتار تمبوريل. الوغ انا خصنا نحسبوا حنا شحال هاد المده هذه. هما في لي دوني ديال ليكزيرسيس قالوا لنا بان واحد لا ديفيزيون كتمثل 1 ملي سكوند، يعني كل ديفيزيون نشوفوا انا شحال من لي ديفيزيون كاينه بين هذه اللحظه هذه وهذه اللحظه هذه، يعني نشوف شحال من تربيعه. لقينا بانه كاين 1 2 3 4 5. اذا كنكتب 5 ديال التربيعات طو كتساوي 5 ديال التربيعات داكور فوا اشنو، شحال كتمثل كل تربيعه؟ كتمثل 1 ملي سكوند على ديفيزيون، يعني كل تربيعه كتمثل ملي سكوند واحد. اذا شحال كيساوي هادشي كاملو؟ كيساوي 5 فوا 1 اللي هي 5 في ملي سكوند. اذا هذا هو التاخر الزمني، وباش نحولوه للسكوند كنضربو في 10 أس ناقص 3. من ملي سكوند للسكوند دائما كنضربو في 10 أس ناقص 3. اذا غنديرو نفس الشيء طو كتساوي 5 في 10 أس ناقص 3 سكوند. اذا هذه هي القيمه ديال التاخر الزمني بالثانيه او بالسكوند. الان في لا كيستيون 3 قال لي ديدوير لا سيليريتي دو لا بروباغاسيون دي زوند سونور دون لير، حيت هذا لو ميليو هذا لو ميليو هو الهواء، هنا كاين كو دو لير، يعني هنا كاين غير الهواء. خصنا نعرفوا شحال هي السرعه ديال الانتشار ديال هذه الموجات الصوتيه في الهواء اللي رمزوا ليها في ار. اذا كيستيون نيميرو 3 la vitesse de la propagation des ondes sonores dans l'air et باش كنرمزوا لهاد لا فيتاس هادي كنرمزوا لها في ار. وانا شنو كنعرف على في ار؟ شحال كتساوي في بصفه عامه اولا السرعات بصفه عامه كتساوي المسافه اللي قطعتها الموجه ديالنا على دلتا تي داكور. اش هي المسافه اللي قطعت الموجه ديالنا؟ قطعت من هنا لهنا هي دي، وشحال فاش قطعت هاد المسافه هادي شحال هي المده الزمنيه هادي كتسمى لا ديستونس باركورو داكور، المسافه المقطوعه. شحال هي لا دوري دو لا بروباغاسيون سيتادير مده الانتشار، هي اللي المده المستغرقه من هذه النقطه هذه لهذه النقطه هذه. واش سميناها حنايا؟ هي هاد الطو هذه، هي هاد الطو هذه. حيت شنو هي الطو؟ هي شنو سميناها حنايا؟ هي التاخر الزمني، وهي المده اللي استغرقتها الموجه باش تمشي من الميكروفون ار واحد لار جوج. يعني في هاد المده هذه قطعت الموجه ديالنا مسافه دي، يعني هاد دلتا تي غادي نعوضوها بالطو غتولي دي على طو. اذا في ار ها شنو كتساوي؟ ماتنو غنديرو ابليكاسيون نيميريك وغنشوفوا شحال هي القيمه ديال سرعه الصوت في الهواء. اذا دي شحال هي عطاوها لينا حنايا 1.70 متر. اذا غنجيو نعوضوها مباشره حيت هي اصلا بالمتر، والطو بالسكوند غناخذوا ليه بالسكوند، ما يمكنش ناخذوا بالميلي سكوند صافي، ما تاخذوش بالميلي سكوند، بالسكوند دائما. داكشي علاش حولتها انايا 5 في 10 أس ناقص 3. اذا مثلا غنديرو ابليكاسيون نيميريك غناخذوا الكالكول، عندنا 1.70 مقسومه على 5 في 10 أس ناقص 3. اذا النتيجه هي 340 متر سكوند موان زان. اذا كيبان لكم هنايا نعم 340، والوحده ديال السرعه هي متر سكوند موان زان. وكنديروا دائما النتيجه ديالنا داخل الاطار باش يكون الجواب ديالنا منظم.
اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا كيستيون هادي. اذا هكا حسبنا لا فيتاس ديال لو لوند سونور دون لير. Maintenant on passe à la question numéro 4. Détermine la valeur du retard temporel, يعني une autre valeur، يعني قيمة جديدة ديال لو روتار temporel. ولكن اشنو درنا؟ قمنا بنقل on déplace le microphone R juge. On déplace le microphone R juge vers la droite، يعني حركنا هذا الميكروفون R juge vers la droite هكا، يعني حركنا من هنا نحو اليمين à partir de sa position initiale de L égale à 1 ou bien 51 cm. يعني اشنو درنا؟ خدينا عندنا هذا لو ميكروفون R1 وعندنا هنا ميكروفون R جوج. شحال المسافة فيما بيناتهم؟ هي 1.70 متر. صافي. اشنو درنا؟ خدينا هذا الميكروفون R جوج نقلناه نحو اليمين، ولا هنايا هو R جوج بشحال نقلناه؟ ب 51 سنتيمتر. يعني شحال هي بالمتر؟ 51 في 10 أس ناقص 2 متر، اللي كتساوي اشنو؟ اللي كتساوي 0.51 متر. اذا نقلناه ب 51 سنتيمتر اللي كتساوي 0.51 متر. اذا شحال هي المسافه ما بين R1 و R2 الجديده؟ هاد المسافه هادي، هاد شويه هذا كيتسمى 1.70 متر، وهاد شويه هذا كيتسمى 0.51 متر. اذا شحال هي المسافه الاجماليه بيناتهم بجوج بهم دابا؟ يعني هذا ما بقاش هنايا حيت نقلناه نحو الخلف. اذا المسافه الكليه هي 1.70 باردون لا 1.70 زائد 0.51. اذا الان كتساوي 2.21 دي جديده كتساوي 2.21 متر. اذا نقلوا على هذا الشيء هذا غادي نحتاجوه في التمرين، ماشي الجواب ديال السؤال، وانما الجواب ديال السؤال هو كالكولي لو روتار temporel. Alors pour cela on applique la relation suivante. La question numéro 4. Alors taux prime égale à combien؟ شوفوا معايا باش نحسبوا لو روتار طومبوريل كنطبقوا العلاقه الاتيه. ديما كتشوف بان لو روتار طومبوريل الا ما عطاكش بحال هذا الشكل هذا مثلا، فاش كيساوي اصلا بصفه عامه شنو كيساوي لو روتار طومبوريل؟ لو روتار طومبوريل تو بريم كيساوي المسافه ما بين هذوك لي دو بوين اللي بغيت نحسب لهم لو روتار طومبوريل فيما بيناتهم كيف ما قلت لكم قبيل. فوالا كيف ما قلت لكم قبيل، فاش بغيو نحسبوا لو روتار طومبوريل اونتر سي دو بوين M1 et M2 اشنو كيساوي؟ كيساوي لا ديستونس اونتر هاد لي دو بوين سور لا فيتاس ديال ديك الموجه هذيك. يعني كنشوف شحال هي المسافه ما بين هاد جوج النقط وكنقسمها على السرعه ديال ديك الموجه. لا ميم شوز هنايا خاصني المسافه ما بين هادوك لي دو ميكروفون اللي غنسميها دي بريم على la vitesse de la propagation de l'air de l'onde sonore dans l'air، يعني سرعة انتشار الموجة الصوتية في الهواء. إذا أشنو هي دي هذه؟ هي المسافة ما بين الميكروفونين. أش المسافة الجديدة، يعني هذه دي هذه زائد داك شوية باش هزينا هذا الميكروفون R2 اللي هي 51 سنتيمتر اللي هي 0.51 متر. إذا غناخدو 1.70. إذا دي بريم شنو كتساوي؟ افيك دي بريم كتساوي 1.70، يعني هاد المسافه هادي زائد داك شويه باش نقلنا اللي هو شحال 51 سنتيمتر اللي هو بالمتر شحال 0.51. اذا زائد 0.51 اللي قلنا كتساوي تقريبا شحال لقينا في الكالكول قبيل 2.21 متر. الوغ دابور غادي نحسبوا لو روتار طومبوريل. الوغ ايكالا 2.21 متر sur 340، يعني لا فيتاس ديال لوند سونور دون لير. داكشي اللي لقينا قبيل هي هذه. صافي مزيان. اذا غنشوفوا التاخر الزمني الان او لو روتار طومبوريل 2.21 مقسومه على 340 كتساوي، اذا طو بريم كتساوي 6.5 في 10 أس ناقص 3 سكوند. مزيان. دابا غادي ندوزو une autre chose ou bien une autre question. قالنا comparer la vitesse، يعني شنو هي هذه؟ هذه سرعة انتشار الصوت او الموجات الصوتية في الهواء. قال لك هنا لاغ مكتوبة هنا. هذه la vitesse ديال la propagation des ondes sonores dans l'eau، يعني سرعة انتشار الموجات الصوتية في الماء. داكوغ.
Alors, قالنا comparer يعني غادي نقارنوهم la vitesse ديال la propagation des ondes sonores dans l'air حسبناها هي 340 متر سكوند موان 1. بالنسبه لا vitesse ديال la propagation des ondes sonores dans l'eau راه عطاوها لينا هي 1500. الوغ 1500 في ديال او مع في ديال l'air اللي كتساوي في ديال l'air كتساوي 340 متر سكوند موان 1. اي فوالا باين البلان يعني في ديال l'air راه صغيره بزاف على في ديال لو. D'accord, on trouve la question 5. Alors, question 5. On constate que V ديال l'eau يعني سرعة انتشار الموجات الصوتية في الماء أكبر من V ديال l'air. Alors, قال لي que peut-on déduire ماذا يمكن أن تستنتج؟ أشنو ممكن نستنتجو؟ أول حاجة la première chose, c'est que la propagation des ondes dépend du milieu. يعني أن انتشار الموجات بصفة عامة مرتبطة بالوسط. يعني كل ما تغير الوسط كل ما كتغير السرعة ديال الموجة الصوتية. Alors là هذه هي الحاجة الأولانية la propagation des ondes بصفة عامة حنا غناخدو لي زوند سونور هنايا بحيث التمرين كيهضر على لي زوند سونور. اما هو بصفه عامه لا بروباغاسيون ديال لي زوند كاملين اي ديبون دو ميليو اي ديبون دو ميليو دو لا بروباغاسيون. هذه هي الحاجه الاولانيه يعني لا بروباغاسيون يعني انتشار الموجات الصوتيه مرتبط بطبيعه وسط الانتشار. يعني اي ديبون دو لا ناتور باردون ايسي خصنا لا ناتور اي ديبون دو لا ناتور دو ميليو دو لا بروباغاسيون. الوغ صافي مزيان. لا دوزيام شوز سي اللي هي ان لا فيتاس ديال لا بروباغاسيون دون اوند كتكون تري امبورطون كل ما كان داك لو ميليو اي بلو دونس يعني كثيف. يعني كل ما كان داك الميليو كثيف يعني عامر بلي موليكول. شكون هو لي ميليو اللي عامر بالموليكول؟ كل ما كان مثلا الا قارنا سوليد مع ليكيد مع ان ميليو غازو يعني وسط غازي. شكون هو اللي عامل بلي موليكول في هاد لي 3 ميليو؟ هو لو ميليو سوليد عاد كيجي من مورا لو ميليو ليكيد عاد من مورا لو ميليو غاز. الوغ كل ما كان داك لو ميليو كثيف يعني بلو دونس كل ما كانت لا فيتاس ديال لا بروباغاسيون دون اوند اي تري امبورطون. داكور هادي هي هادشي علاش فيتاس ديال لا بروباغاسيون دي زوند سونور فلو لو ميليو ليكيد كبر من لا فيتاس ديال لا بروباغاسيون دي زوند سونور دون لير يعني سرعه انتشار الموجات الصوتيه في الهواء. لان هذا الوسط اللي هو الماء il est plus dense que le milieu qui contient que de l'air يعني كثيف بالمقارنه مع الوسط الذي يحتوي فقط على الهواء. اذا هادشي اللي غادي نكتبوا الان ان بلو يعني الا كان لو ميليو matériel d'accord يعني là كان est plus ولا نكتبوا dense يعني كل ما كان هذاك لو ميليو يعني كثيف يعني la célérité plus la célérité qui كتكون est grand d'accord est grand مزيان. يعني كل ما كان هذاك لو ميليو كثيف كل ما كانت السرعه ديال لا سيليرتي ديال لا بروباغاسيون ديال لوند كل ما كانت كبيره. الوغ هادو هما لي دو شوز اللي خصنا نعرفو من خلال هاد لا كونكلوزيون او بيان هاد ليكزيرسيس ان لا فيتاس ديال لا بروباغاسيون دي زوند سونور يعني سرعه انتشار الموجات الصوتيه فهي مرتبطه بطبيعه الوسط. وفاش كنقول لك سرعه انتشار الموجات الصوتيه فهذا لا يعني فقط الموجات الصوتيه فجميع الموجات سرعتها مرتبطه بسرعه الوسط. كل ما كان داك لو ميليو بلي دونس يعني كثيف كل ما كانت لا فيتاس ديال لا بروباغاسيون اي تري امبورطون او بيان اي غران. داكور
كل ما كان هذاك الميليو كثيف، كل ما كانت سرعه انتشار هذيك الموجه في ذاك الوسط اكبر بكثير. اذا هنا كيتسنى هذا لا فيديو، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ليكزارسيس بشكل اللي هو جيد. الا عندكم دي كيستيون او اي حاجه او ملاحظه او اي شيء، فما عليكم غير تبروبوزيوها في لي كومونتير، وانا في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نجاوب لكم على تو لي كومونتير ديالكم. يلا طلعوا في راسكم وبون كوراج لكم كاملين، والباك هذا العام ان شاء الله افيك مونسيون. يلا بسلام عليكم.